صباح خير. اليوم البارح الطريق كاملة من الوحدة النهار حتى السبعة ديال العشية وهي طالع ودابا جينا النزلة. اثيوبيا نهار كتبقى طالع نهار كتنزل، لكن ماشي نهار قاعد في النزول لأن الطلوع كيدي وقت طويل. النزول يعني نزول بالخف كتنزل، يعني كتكون نازل بسرعة، ولكن الطريق هنايا جميلة. اثيوبيا واعرة طبيعة. الماء بارد هنايا ولكن زوين. هاد الجبال كاملين تبارك الله فيهم الماء خارجين منهم بحال هكا العيون. راهو النازل عشان الجهة الأخرى. دابا غادي ندخل لهاد المدينة سميتها صاولة. نشوفو هاد الصاولة كي دايرة. ملي فقت وانا نازل اليوم راني مفيكسي الكاميرا في الكيدون، داك الشيء علاش ما كتشوفونيش. سايكل نو هنا في اثيوبيا كيحملوا على الدحوشه بزاف، كلشي عنده الدحوشه. الدول الاخرين صراحه ما كيستعملوهمش، قليل فين تشوف شي واحد محمل عليه. كيستعملوهم ولكن ماشي بكثره. مثلا في كينيا كتلقاهم ولكن ما كيستعملوهمش بزاف الحمل وداك الشيء، يعني كتلقاهم برعين تما الدحوشه، كتلقاهم غير طالقينهم سارحين كياكلوا بحال البقر، ياكلوا وينعسوا عايشين تما الحياه الدحوشه. هنا كيخرجوا منهم الزيت هنايا. الو ጋዝ ማለት መተው የት ምን ተጓዥ ነህ አንተ? ወደዚህ ዳሩ ናውጣ። Where are you come from? Today I'm coming from here. You do have ID card? Yes. Oh, give me one. Is there passport? Passport, yeah. Abi. Dana. Randa oldu. Kumuşana mana? Dalai. Uganda? Dana no. Morocco. This is Uganda. That is visa. Yeah? Yadana no. For what purpose come to here? I'm tourist. Yeah? Tourist. Okay, to visit. Yes. Allah. What does it mean? My clothes and No? clothes. Parang dito kita ayos ka guys. Ay parang dito kita. Agan no be atarea ko lobash. Aysa karayte. Ayos dito. Zono sa wala ba siya ataralo. Dito ba? Yan ito mo magal. Apu ay ka. Temporary Yasin. What is your name? Yasin. Yasin. Yeah.
Where is the Ethiopia passport? لازم يشوي. نرى ويالك إلا إثيوبيا مدرسة. أقول نوني ما ترى ده بالمس. كلا. سمع. بيزا ये आउन इसी का मोयाले खेलना इथोपिया में देशा इलाज بيزا ولا ياون دي ديشالا يا وبي إنشي ما ترى بدرجة عايشالو زملو where are you come from from Moyale This one is from Moyale. okay Coming from Kenya. لا انت ابي قاعد تجي وقتي ما ياشيك زي الشارات قاتره تناتي وتدي امريكا انا وني هاي ترى قال يا سو اي مره جاوت تدي go to police station Why? or ask you another Yesterday, night. Police in Bulki. What is Bulki? ولد ابي قاعد تجربه visa ولا My friend. بقى فيها خلي شجرينه My friend. Yesterday, night. Police. Bulki. Police. They know me. إثيوبيا رنو بمايت Police. I sleep at police. you start from where Today from Bulki. no today Bulki after yesterday from where you come now Basketo. Basketo after that Jinka. Jinka through the country you cross country Yeah, I'm going to Arban News. Addis Ababa. بقى عيد نقول لا يدشين كوي قتنا برو thank you Okay, no problem. اي وقت يوم نتاي لوك دين ابي صابو There is no food, my friend. No food. برا. قال لك يلا الكوميسارية. ايش قاعد ندير في الكوميسارية؟ قلت له راني بت البارح راه البوليس في المدينة الأخرى ما كاملش 10 كيلومتر كيعرفوني. غادي ناكل دابا. فوتو ناكلو الحنجيرة. هذه بطاطا مبربق وهذا شرباع شنو هو؟ وهذا العدس. This one what is? شيرو فول واقع فول كنظن هذا نشوفوه وقيلا هذه بحال البصارة كنديرو فلفل حارة العافية إثيوبيا بالنسبة للناس اللي ما كياكلوش اللحم الحوت الدجاج الجنة ديالهم هادي خاص هنا عندهم بزاف الاكل فيجيتاريان بحال هكا يعني ما كاين لا لحم لا والو موجود يعني فهمتي فين ما مشيتي تلقاهم نهار الاربعاء والجمعة ما كتلقاش اللحم كامل ساليتو ما خليت لها والو هنايا يا مسقلانو مسقلانو غيرو بياسو مسقلانو هنا كيجيبوا لك بحال في المغرب عندنا الحار بحال في المغرب الطاس حتى هنا كيجيبوا لك تغسلي لي هذا عندهم عاده هنا وبعض المرات كتلقاهم دايرين برا فين تغسل وبعض المرات كيجيبوا لك ولكن حتى في الدار ملي كتدخل عندهم كيجيبوا لك تغسل كاين حتى في بعض الدول ولكن ماشي كلشي تعرفوا هادشي بنين عندهم مسالة يعني مساحة كيضحك
الماكلة عندهم هنا زوينة واخا الانجيرة حامضة. واخا حامضة ما كتبغيش تاكلها بزاف صراحة ديما. اما هي صحية من الدرا يعني ماشي من الفراس وداك الشيء فهمتي بحال الشاباتي والمسمان يعني كاملة صحية. What is this? In a dam. In a dam. ديما كتجي ديما كيجيبوا لك هذه مع القهوة. هذه ممكن ديرها في القهوة كتبدل المذاق إذا درتها. الريح كيطير. من زيت انايا من فوق هذاك الشيء هو فين نزلت انا مع الصباح. نزلت على هذا البلاطو هذا البلين ولا البلاطو واعر ولكن عرفتي الطلعة هناك راه فين طالع انا طالع الفوق كنت نطلع فوق هذاك الجبل وجيت من هذاك الجبل اثيوبيا كاملة نزلتها يعني هذه ما حيداش لك الطبيب شو يجي سير الطريق زيكزاك بحال هكا. اثيوبيا راه فيها اكثر من 50% ديال البشر اللي فيها اقل من 13 عام. عندهم دراري صغار بزاف راه فعلا بزاف. الحمد لله حتى هنا شحال من واحد كبير وشحال من واحد صغير. تسمع الطلعة هادي والحرارة تلقى حد من هنا ترى يا سلام يا سلام. الخرا تسخون ولكن اثيوبيا بحال هكا تلقى كاملة ليات تبارك الله كاملة عيون. حرارة الدري كان طالع ما فين هي طلعت وقيلة من هنا سير نازل. بارك الله الله يدومها نعمة عليهم. الماء مهم. الطريق اللي جيت من بعد شي 3 سوايع طلع جات النزله دابا. هاي مانيش نزل دابا بيكالا غادية بوحدها. صراحة هاديك الطلعة ومع الشمس كتعرى كتير المعقول. وقفت في هاد البلاصة ناكل شوية ديال الخبز وزيت العود فكروا المغرب. في موقفتي في اثيوبيا الطبيعة الطبيعة الجبلية عندي واحد لافوكا والحلوى
خاصني نشوف شي بلاصة في الناس قبل ما طيح الظلمة. طاح الظلمة البوليس غيجيبولي في البوليس. وصلت لواحد البلاصة هنايا كلينيك ديال الفيلاج، سبيطار ديال الفيلاج، ولكن عندهم الجردة لا عندهم واحد الساحة قدامهم، وكاين كلينيك غير عادي. صافي سولتو مع داك السيد واش ممكن ندير الخيمة في هاد البلاصة، قال لي ياس. صافي ودخلت درت الخيمة هنا، صايب واحد البراد ديال هنا. جيت نفطر في هاد البلاصة هادي، البيض والخبز. عندهم خبز زوين هنايا، الخبز بأماريا هو دابو، تيقولوا ليه دابو. هذا البيض والبصلة والفلفلة ضروري كيديروا فلفلة، يعني تيديروا فلفلة بزاف. ها مسكين انا، مسكين انا. وهذا اتاي ديالنا، كيموتوا على الحلاوة، عزيز عليهم السكر، كيديروا فيه بزاف ديال السكر. كيخافوا ما يحسبوا انت. هاي بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن وقف نرتاح شويه بما نبرد، لانني دابا طلعت واحد 8 كيلومتر هكاك ديال الطلعه باش توصل لهاد، يعني كتطلع كتلقى واحد المناظر بحال هكا، كتعاود تنزل. وقيلا الطريق راهي فين نازله فين غاديه، ما تبقاش طالعه بزاف. ايوا طلع وتمشي ليها. عندك ستاجات دابا كتجي كتطلع هاد الجبل، كتوصل هنا كتنزل عاوتاني، كتضرب واحد شويه ديال البلا كما كتشوفوا، كتعاود تطلع هادوك الجبال الاخرين، تنزل هي غاديه ستاجات. هداك الشيء طلع نزل، فهمتي؟ كيستعملوا الدحاش بزاف هنايا. سلام سلام سلام. شي كيهزو هداك الرمح، كيهزوه بزاف هنايا، معرفتش علاش كيهزوه. صعيب باش تواصل مع بنادم هنا، يعني واخا ما كيهضروش هما اصلا لونجلي، يعني اساتذه. ودابا هداك الكلينيك اللي نعست فيه وما فيش شي واحد تيهضر بلونجلي، كنت حساب لي تنزانيا هي اللي ما كيهضروش بلونجلي. الساعه هنا كثار من تنزانيا، على الاقل في تنزانيا ضروري كتلقى مع بنادم كيهضر بلونجلي، ولكن كينيا هي الطوب، كينيا واوغندا. هذه هي البلاصه اللي كنت تبان لينا من الفوق، نزلت ليها زوينه هنايا البلاطو هذا. غادي نعاود نطلع ليها. طلعت عاوتاني الفوق. راه منين جيت واحد البلاصه هنا نتغداو فيها، نتغدى فيها ونكمل. هادشي بحال اش دايره اثيوبيا، تا كطر الاطلس الكبير في المغرب هو اثيوبيا كامله جبال، فهمتي؟ الاطلس الكبير غير صغير، لكن شديتي الاطلس الكبير وحطيتيه مثلا وزعتيه في اثيوبيا كامله اطلسات كبيرين بحال هكاك كامله جبال. انا مبقاش عندي رجلين هنا اولا بحال شي حجره كتضرب معاهم كتلقى والله الا حجره، اجي كيقولوا حجره هنايا. واحد الجوج جايين لاصقين ليا البيكالا باغيين يسرقوا،
انا حدا يوم من المرايه باغيين نتفو شي حاجه واحد التريبود من اللور ومع راسهم زعما مزوقه عارفينيش انا راح حدايهم من المرايه كنشوفهم واش كيديروا ومعاهم بنادم كبير صاحبي وكيخليهم يديروا هاد الفعيلات. شو واحد زعما هاز هاديك شو زعما هاز الماشيط زعما بيخلاني زعما كيحك فيها مع الارض زعما. شو انت شوف انت ستيك سي عشان الاوديو ديال من الخيط الابيض راه على هادو ما تبغوش بنادم درويش راه مع هادو. قرب الغروب دابا 2700 هنايا ديال العلو 2700. الجو داكشي علاش الجو بارد هنايا. هذا روز وقيلا زارعينو هنا انا مبانية روز والله اعلم. هاد الشجرة هادي ما سميتها كتبان ليا بزاف كنحسبها شي نخلة من بعيد تبان بحال شي نخلة. شي الدار داير بها البنان والو. وقالا كوزينة هاديك اللي زعما شي الدخان كيخرج منها كيبان بزاف الطريق كيخرج منها الدخان بحال هكاك. وهادو البيوت ديالهم شي الباب صغيور وهاديك نازلة حتى لتحت كنظن على حساب البرد وقيلا دايرين غير في هاد المنطقة اللي عالية هنايا اللي شفت كنظن على حساب البرد. انا عرفتي هنا راه بارد اصاحبي المياه موجودة هنا. واعرين عندهم الديكور ديالهم شكال. بداو دابا سالينا رحلة الدراجة الهوائية نبداو دابا رحلة البحث عن مكان للنوم. هي رحلة